عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم. ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وبصحة جيدة. اليوم ان شاء الله باش نعمل حويجة حلوة مع بعضنا تتمثل في كيك الحامض. صدقوني كيك بنين برشا وخفيف برشا وما ياخذ زادة برشا وقت، والاهم انه مكوناته زادة موجودين في المتناول وفي اي كوجينة. يلا بسم الله باش نبداو المقادير. كيف ما تشوفوا 4 بيضات باش ناخذ على مقدار 4 بيضات، كأسين من الدقيق او كأسين من الفرينة يكونوا منخولين يعني مغربلين، عليهم ملعقة كبيرة زيت الحامض، نص ملعقة صغيرة ملح، كأس إلا ربع سكر، نصف كأس زيت، وكذلك نزيدوه نص كأس حامض. الحامض هذا خلطته أنا ماء وحامض لين تحصل على أنا نص كأس. 2 من سكر الفاني وواحد خميرة الحلويات. فوالا توا باش نبداو بسم الله الطريقة وإلا كيفية تخليط المكونات. ناخذ 4 بيضات نركضهم نحاول نحلهم لماكسيموم، ونزيد بشوية بشوية السكر. ما نصبش الكاس كامل يعني فرد وقت السكر، لا بالعكس، حتى تسهيلا لعملية اندماج السكر مع البيض. نزيد الزيت نتاع الحامض ونص الملعقة الصغيرة ملح، ونكمل نص الكاس نتاعي بشوية بشوية لين نخلطه كامل مع المكونات اللي صفت اللي هي البيض والزيت نتاع الحامضة ونص ملعقة صغيرة من الملح، لين انا نتحصل على قوام متناسب. وديجا حتى اللون نتاع الخليط يتبدل، ما يبقاش اللون اللون. فوالا على قد ما انا نخلط على قد ما هو يعطيني تكستير يعني قوام متناسب اكثر. واذا تحبوا انتم الكيكه تكون اكبر حجم ولا في مول اوسع، نجموا تزيدوا الكميات يعني كيف ما تحبوا. لهنا نضيفوا البي ساشي نتاع الخميره، سامحوني نتاع الفاني، كيف الفاني كل ساشي يرفع 8 جرامات يعني تقريبا 16 جرام بيناتهم الزوج. ولهنا باش نزيد كيلكو زيت من لاروم دي سيترون. بون لهنا ما حبيتش تصبري باش نزيد شويه، نحاول حسيت اني نصبر شويه برك باش نزيد نكمل دوك الزيت. فوالا ونحاول نخلط المكونات الكل مع بعضهم بالطريقة اللي راح نحكي فيها. وتنجموا تخلطوا بأي حتى باليدين تركضوهم عادي جدا، ما هي تطلب شوية إفور حقيقة. لهنا باش نكمل السوائل نصب نص كاس زيت، والكيكة تنجح 100% حتى بغياب الحليب. راهو حتى الحليب أنا نستعمل فيه صدقوني تكون ناجحة 100%. نكمل السوائل من السائل الآخر هو نص كأس الحامض. ما قلتلكم نكون نص كاس الحامض هذا نخلط ما بين الماء وحامض. بون الأغلبية حامض ماء فيه الماء زادا نص مليلتر مجهول، ونخلط المكونات الكل مع بعضها. ونتوا نحاول نجيب الفرينة أو الدقيق ونصب بشوية بشوية ونخلط. ما يلزمنيش نخلط بنفس كل هكا مع بعضها خاطر هي الفرينة يعني رزينة على الخليط. نحاول نخلط بشوية بشوية وما ننساش خميرة الحلويات هنا صبيتها زادة، ونخلط الكل ونكمل الكمية لين نتحصل أنا على خليط مجانس وخاطر ماهوش جاري. ونكمل الكمية الكل بالطريقة هذه، كل مرة نصب شوية ونخلط. عندي المول أنا دهنته بالزبدة ورشيت عليه شوية فرينة. فوالا وهذا الخليط متاعي اللي تحصلت عليه. شوفوا حتى في تكستور قوام وخاثر ماهوش جاري. فوالا لازم يكون بالتكستور هذية. وكيف ما قلت لكم قبل زاده في فيديوهات سبقوا انه ديما نخلوا الخليط النص المول باش نضمنوا المول يطلع في النص الاخر براحته من غير ما يسيح بالجناب ويخرج، وهكاك الكيك متاعنا يعني يعدم وما يكونش فيه منظر مزيان. انا المول بتاعي هذا قدره 4 كعيبات عظم كهو، هذايا ما نجمش يرفع اكثر من 4 كعيبات. لهنا خليته على 180 درجه تقريبا 25 دقيقه. وفوالا كيف ما تشوفوا حضرت الكيكه بتاعي ما شاء الله. صدقوني ريحتها مش عاديه، سيترون ريحته فاوحه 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 على الاخر. بسم الله باش نقصوا الترونش الاولى وتراو معايا ديجا مازالت سخونه، خليتها تبرد حكايه 10 دقائق مش برشا.
وهشوشه من داخل ما نحكي لكمش، ياسر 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 بنينه وياسر مزيانه زاده. فوالا طابت بطريقه مزيانه برشا، 25 دقيقه يعني حاجه بسيطه. ديما نحل انا الكوشه من لوطه الطيب، نخلي الخمس دقائق الاخرى من فوق جيست نحمر انا الكيك نتاعي، وهكا تكون روسيت ناجحه ما شاء الله. كيف ما تشوفوا نودكم بها ولا نشاهيكم، وحاولوا جربوها باذن الله تكون ناجحه 100%. فوالا نتمنى الروسيت متاعنا اليوم عجبتكم وكانت في المتناول وتحليه بنينه ومزيانه كيف روحكم السمحه، وملتقانا باذن الله في فيديو اخر المره الجايه. وتوا الناس الكل نقول لكم بسلامه.